السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد ب season جديد اللي كلها شغلات خرافية، فيها كثير شغلات حلوة season جديد. فبتمنى انه يكون عاجبكم هذا ال season، وتكتبوا لي تحت بالتعليقات رايكم على ال season الجديد وكيف كيف ال season بالنسبة لكم. ف game اليوم اول game الي ب season جديد، حبيت نزل الفيديو. فكنت فترة مقطوعة عندكم، كنت مقرب ودائما حرارة ولا احسن اعمل اي شغلة، بعتذر منكم عن هذا الشيء. فحاليا راح نزلكم اول فيديو اللي لعبناه ب season جديد، فبتمنى يعجبكم الفيديو. اذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناة، تفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وفيديوهاتنا السابقة. وشيء ثاني راح يكون عن قريب في مسابقات كتير عندنا بالنسبة لهذا ال season، راح يكون في مسابقات وشغلة ثانية راح يكون في بثوث مباشرة، بس انا ما راح اكون موجود. متشي وبلال هن راح يستلموا هذا الشيء، لانه انا بدوام شغلي والمدرسة يعني ما عم يعطوني وقت كتير، ف لهيك عم تأخر عليكم فيديوهات. بسبب هذا السبب راح يصير عندنا بثوث مباشرة، جوائز من هذا الشيء. فبلال ومتشي هن راح يستلموا هذا الشيء، لانه بوقت اللي انا راح اكون بالشغل وارجع بعدين اذا اعمل هذا الشيء نص العالم يا بتكون نايمة يا ما بتكون موجودة، لانه الاوقات عندنا بتختلف. فلهذا الشيء انه بلال ومتشي هن اللي راح يستلموا هذا الشيء، وبوقت ابكر بيحسنوا يفتحوا لكم بثوث مباشرة، يعملكم رومات، تلعبوا رومات ضد بعض، ف ويكون في جوائز كمان ان شاء الله. بس انتم كمان لا تنسوا تدعمونا بالقناة وتعملوا لنا شيراتكم ولايكاتكم. وانت عم تشاهدني حط like هلا، وابعت فيديو لكل رفقاتك، خليهم يعطونا لايكات ويشاهدوا الفيديو وتدعموا القناة لحتى نكبر. الله وثم فضلكم يكبر القناة ونصير نستفيد أكثر، وانتم كمان تستفيدوا مني بالنسبة للمسابقات، لل season، لفتح ال season، للجوائز، فانتم كمان بتصيروا تستفيدوا أكثر. وهلا بترككم مع الفيديو مشاهدة ممتعة، والسلام عليكم. ماشي بدك تلعب تقييم، انزل حاويات، ما حدا عم ينزل، بتلاقي لوتها كلها وبتروح تلعب تقييم. يا الله نزلوا. 18 ال AKM يا M4 وفوت بيناتهم، معي M4 و AKM. شوفوا. تعال اعطيني واحد منه، تعال. كفو. finish هذا، finish هذا، finish هذا. Enemies ahead. هذا انا منزله. ايه. كفو. تعال عليك واحد قدامنا اهو. لك لك يا والله، لك يا والله. شو الطلب؟ في ناس بالسفينة، في ناس بالسفينة راحوا. في ناس قدامي، تعالوا تعالوا. تعال كفو، تعال. ليكو قدامك على الغرفة صغيرة هنا. دير بالك كابوس. حاول تضرب. دمجته ولا هيك. هكر هكر هكر، هذا هذا نزلته؟ تا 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 تا. إيه. واحد اجى من ورا. ايه راح. bot bot. لا مو bot، لاعب. لا لاعب. عم يشيلوا عم هكر. يساعد صاحبه. بشوا اثنيناتكم، بشوا عليه. بشوا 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 بشوا، كل واحد من جهة. يلا ابلعوا لك. فعالو جاي مو؟ يلا تعال تعال عندي، تعال تعالوا لعند كابوس، عند كابوس. وين نسيت. I love you لك. ابلع. بس القنبلة تبعك دمجته قهرمان، انا ضربته بالطلقة. انا دمجته، دمجته دمجته من عندي من شو اسمه بال 16 كمان ما نزل. لك مفعل يا زلمة، كنت تشوف سرعته. نزلت كتير والله، قلنا لك انزل حاويات تقييم، ما بدها تنزل حاويات تقييم. ديروا بالكم من الجهة الثانية. وين كمان؟ الشباب خلونا مع بعض، تمام؟ خلونا مع كهرباء. صحيح ما طلق عندي، ما عندي زايد كثير، يعني طلق قليل، ديروا بالكم. خلينا مع بعض. انا كمان 40 بالمخزن بس. عليكم عليكم، عند ال flare، عند ال flare. على اليمين، على اليمين. بعد بعد بعد. اكل hit مني. هذاك اعطيته head وما نزل. راندي شيلني. راندي كابوس ارجع. واحد knock، عم يبشوا علينا. من وين؟ اثنين knock، واحد عندي، واحد عندي. Enemies ahead. Kill يلا. كفو. هذا معه ام قهرمان. مشكلة. هذا معه ام، روح شيل له ام. لما هيون عندكم كان يجوا يبشوا عليكم، لهيتهم شوي مشان ما أعطيه سيارة سوبرمان من فوق. سيارة سوبرمان قلت لي ما دير بالك حدا يكون هون. إيه، سوبرمان اصلا عنده سيارة، سوبرمان بيطير بدون سيارة. قصدك سيارة باتمان؟ ايوه. اها. ايوه. هلا وغلا. هذا بين بالأنفاق. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. كف. فيني كمان عالم هني قهرمان. Enemies واحد ايه في تعال تعال عالم. تعال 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 شيل شو اسمه. بس بدي اشيل هذا. كفو. سيارة. هاي تعالوا على السيارة. تعالوا باقي هون. بدي شيل، بس بدي اشيل شوية طلقة اخضر. راحت الباقي ولا وقفت؟ وقفت وقفت لكم عندي هون. حط لنا بس enemy. كمبوري كمبر هون. انا راح روح قدامك. ورا الشجرة. تضرب. تعال تعال تكمبر معي، تعال تعال يلا يلا قلوبي بطة وحبيب قلبي. مع انه هو اجى من هذا الطرف معناته جماعته هنيك. يلا نروح بالسيارة. هذا واحد فوق. Enemies ahead. اوبا كفو. معكم لكم صديقة؟ هذا هذا. شيلهم شيلهم، ما راح شيل انا. تعال اركب يا زلمه، شو عم تنطوط انت؟ عم يشيلهم. هذا بين ما يشيلهم بسرعة هم بيكون بقى خلصة، بيكون راح علينا ال game. خلينا نروح على طرف ال drop. ما تشوف حدا هون والله، دول الباب مفتوح. ها drop هلا تيجون يكبرون عند drop. شوف الدايرة وباقيين 6. يا الله ليك هون هون بيكونوا ولا ليك. يخرب بيتك. رقم هيك. اي والله راحوا طلقات. كبيت حالي من السيارة. بدك طلق لهم؟ كم طلقة؟ تعال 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 انت زين اكثر من هذيك. يا حرامي تشيلات. لك شو عم بتسوي فوق انت؟ انزل. ليكو ليكو ورانا ورانا. دير بالك، هات 2 knock. كفو هذا مكمبر هذا. kill على اللوبي لك kill. احلى شيء هذاك اللي كان مكمبر جنب ال drop، على اساس شو عامل كمين. يخرب بيتك على الكمين الفاشل. لا مكمبر بمحل يعني مكشوف. سيارة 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 على اليسار. على اليسار ولا على اليمين؟ ضيعتني. ها على اليسار. ويني شو بتسوي؟ كونوا مكملين نازلين، ما ضل فيهم بنزين ومكملين مشي. والله يكون بين هدول جماعة القنبورة. لا بس شفته نزل واحد فورا اعطيه قنبلة. شلون ما فهمت؟ بس ينزل حدا فجره. اي وانا راح استنى هذاك يشيل صاحبه لاخر ارجع اقتله. بس انا راح اكون بزن نكون بالبيت هون. انت لا تفهم خلص، عيفك من الموضوع ولا شيء، سلامتك. انت بخير؟ ليكو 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 ليكو، ما حدا يضربه، ما حدا يضربه، ما حدا يضربه. وينه؟ تمام وينه؟ هذا وين؟ ابلع. هذا صديقه الباقي. روح على سيارتنا، سيارتنا ما بقى بنزين، شغل تيربو. لا تركيا كمبارتشي. هاي بدها رقصة والله، بدها رقصة عشان تكمبر مرة تانية. يلا على اللوبي لك. ديروا بالكم من صاحب. تعال اركب اركب، لازم كو. اوه هذه كرة قرمان، دقيقة، لا تضربه لا تضربه مصطفى. قلت خلينا نجيبه بالطاوة. يلا ابلع، يلا على اللوبي، يلا يلا ابلع. كفو، احلى سيلفي والله. اعطيه رقم مصطفى كابوس. يلا يلا على اللوبي انت وياه كمان، يلا يلا.